خوتي، السلام عليكم. كي دايرين؟ اش اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. نتمنى تكونوا تحسنت الظروف اللي دازت بلادنا، والحمد لله على كل حال. الله يرحم موتانا ويجعل البركة في اللي باقي ويحفظ هاد البلاد من احزان ولا من شي حاجة خايبه. نتمنى ربي يوقف معنا ويوقف مع جميع المسلمين يا ربي، امين. اليوم قلت نشارك معكم، يجيو عندنا الضياف ڭور ماشي مسلمين. المهم طالبين الكسكسو، وراني درت الكسكس المغربي. تيحماقوا على الكسكسو المغرب. كلشي كيمشي تيمشيو للمغرب مراكش تيقولك تياكلوا كسكسو كيتسطاو. دابا راني وجدت كل شيء، هانتوما هذا الحمص صوتو بوحدو، اللحيمه طيبتها عاوديه بوحدها، هذا الكسكسو راه مفور، وهذه الخضرة طيبة. ايوا صافي راني وجدت، مشات البنت باش تجيبهم. غادي نسقي لهم بهاد القصعه، نكمل لهم داكشي المغربي. وجدت اتاي من بعد ما يتغداو، لينا تيبغيو حتى اتاي. وجدت اتاي وانا وجدت الطبلة. نتمنى يدوز كلشي بخير. هذا دوازاتاي كنعطيه لهم مع اتاي، دوازاتاي مع اتاي. ايوا ما ديش عليا، راه دي شحال هادي ما بقيتش تيتان. يلا تنصاوب القصعه ونعاود. هي كتحط لنا دابا القصيعه.